شباب، السياسة مسؤولية، بدها جرأة، بس بدها كمان معرفة وحرية قرار. هذا المجتمع اتدمر فيه كتير من الاشياء، اتدمر فيه القيم، اتدمر فيه الثقة بنفسه، مشان هيك بينجر. بس هيدا مجتمعنا على بشاعة الأضرار يلي أصابته، هيدا مجتمعنا. هيدا المجتمع لو ما نقاد ورا هودي الزعمة ما وصلنا لهون. بس هيدا نحن ما بنشمت فيه لأنه هيدا مجتمعنا، كله سوا مجتمعنا. بدنا نكون مسؤولين مش تجاهه وعنه. نحن ما عنا جماعة نقول جماعتنا، ما عنا بيئة نقول بيئتنا. نحن هيدا المجتمع كله سوا بدنا نتحمل مسؤوليتنا تجاهه وعنه. يلي صار عشنا أكثر منه بكتير، مش هذا اللي بخوف. يلي بخوف إنه قلة المعرفة وعدم حرية القرار يؤدوا إلى ترويح هذا الظرف الفظيع الاستثنائي يلي عم نشهده، يلي هذا البلد ما شهده من وقت ما تشكلت هالدولة أو هالشبه الدولة. اليوم عندنا سلطة سقطت. هيدي السلطة يلي خايفة ترجع البنوك تفتح. هيدي السلطة يلي عم تكسب مش ايام، ساعات، يلي عم بتجرب خلال هالساعات يا تمرق صفقات، يا اما بعض المحتلين بيناتهم يفكر انه هو في يطلع من اللعبة ويقول انه هو منقذ. شو صار اليوم؟ يلي صار اليوم خطير. كل يلي مجتمعين فوق كلهم ما يطلعوا لنا مثل هديك مرة جراح انه هي افكار. وافقوا على لائحة قرارات قريناهم بكل تأني، ان كان بالبيان يلي أدلى فيه سعد حريري او بالنص الرسمي تبع امين عام مجلس الوزراء. لحقلكم شوي لانه هيدي بعرفهم، هيدي مواضيع خبرتهم، خلينا نتشارك كمان بخبراتنا. يلي قرروه اليوم يا اخوان هو التالي: اول شيء حفلة مسرحية عاطفية بايخة، انه يا شباب وبدنا نحميكم ونحن معكم. تاني شغلة اشباه قرارات، منا قرارات رون بكرة، يلي كل واحد من هالحكومة عم بكلف التاني خلال مهلة قال يقوم بشغله. هي مش قرارات. في اشياء يلي سموها قرارات بس اللي هي مضحكة. قرروا انه العجز رح يكون 0%. سبحان الله، يعني العجايب ما بتطلع بقرار، وقلت ما بتحصل، بس اكيد ما بتطلع بقرار العجايب. ما بقى عنا عجز؟ سألوا الناس مين عم يقبض معاشه، مين قادر يوصل لمصرياته بالبنك، مين قادر يحصل على الدواء، مين قادر يلاقي شغل، مين قادر يدفع صوت البنك. عم بيكذبوا، عم بيهربوا، عم بيرموا المسؤوليات بين بعضهم. قرروا كمان انه قال بدهم يحاربوا الفساد. كنت عم بحكي هونيك في نص رسمي بيقول انه النفقات الاستثمارية من اليوم والرايح بدها تخضع قال للمساءلة. معناتها وعم كرر ال 120 مليون دولار يلي طرقهم محمد شقاير ومثلهم متايل هودي صاروا شرعيين. قرروا كمان انه الانفاق الاستثماري بدهم يتولوه جماعة المجتمع الدولي. وقال سعد حريري انه بهالطريقة ما بيعود في سرقات. عم بيقر بالفم الملآن انه هن لو عم بيديروا المصريات بيطرقون. قالوا بدهم يسكروا وزارات وادارات وبدهم بس يحافظوا على حقوق الموظفين مثل ما تحافظ على حقوق الموظفين بتلفزيون المستقبل وبجريدة النهار وبشركة اوجي. عم بيقولوا انه تكلف رئيس مجلس الوزراء يتفاوض مع المصارف ومصرف لبنان الدين يصير بلاش. هيدا قرار. هيدا هؤلاء كل مسعاهم يخبوا حقيقة انه هالسلطة سقطت، ما بقت قادرة تواجه الواقع. المطلوب اليوم شغلتين:
اول شيء انه الجيش والقوى الامنيه يحافظوا على قيام بمسؤولياتهم حفظ الامن، لانه هذا التهديد بالمشاكل والافلاس هن عم يفتعلوه وهن فعلوه. ثاني شيء، لما بتسقط السلطه بمجتمع مصاب بتهديد الافلاس وواقعه وبتهديد ألاعيب الدول في المنطقه وتهديداتها، هيدا المجتمع بحاجه لدوله فعليه تتعامل مع كل واحد منا بوصفه مواطن او مواطنه، وتتعامل مع الخارج كل الخارج بوصفه خارج، بيكون في بينه عدوه واسرائيل، بيكون في دول منوازن قدراتنا مثل ما هي بتبتزنا، نحن منمارس قدراتنا تجاهها، نحن مش شحادين، نحن مش بيهاجروا اولادنا تيصيروا رهاين عند دول هي مستعمرات لقوى اجنبيه وبنروح نشحت مصاري. نحن عندنا قدرات علميه، عندنا قدرات ماليه، عندنا قدرات قتاليه، عندنا قدرات استخباريه، عندنا قدرات اعلاميه. نحن مش بننقى بنفسنا الخارج يدمرنا، نحن بدنا دوله فعليه. شو يعني؟ يعني اكيد مش مجموعه زعماء حرب كل واحد عم بيعمل فخ للتاني. يعني دولة مدنية عادلة قادرة تواجه الإرث اللعين يلي ورثونا إياه. كل يوم بيبقوا بالسلطة عم نخسر المقدرات القليلة الباقية. عملنا حملة لنستعيد الذهب، في 15 مليار ذهب اشتروه أهلنا بالخمسينات وبالستينات، ما حدا بيعرف وينوه. بالبيانات تبع مصرف لبنان يلي قدرنا نحصل على نسخة منها بال 2013 يلي ما حدا بالحكومة شافها، مدقق الحسابات بيقول لم استطيع التحقق من وجود الذهب. هذا الذهب بدنا نجيبه لانه هيدا الخميري او ما تبقى منه تما نخلص على الارض خاضعين للابتزاز وللارتهان. لما بتكون السلطة سقطت نصبح فعليا في حالة انتقالية إلى الدولة الفعلية، الدولة المدنية العادلة والقادرة. مين بده يديرها؟ مين بده يدير هالمرحلة الانتقالية؟ بده يدير هالمرحلة الانتقالية ناس عندهم المعرفة، عندهم الجرأة، وعندهم حرية القرار. نحن مستعدين معكم ندير المرحلة الانتقالية. نديرها على صعوباتها، نديرها مع صلاحيات استثنائية، مش نرجع لتسويات وابتزازات بما يسمونه مجلس نواب. ما في مجلس نواب، في 6 زعماء، هودي ال6 ويلي حواليهم هن السلطة يلي فعليا ما زالت ممسكة وقد تعطلت لأنه ما بقى في دولارات وبس. وبالتالي هودول هن اللي خايفين. نحن شرعية، هيدول إذا ما عندهم حس بالمسؤولية يكون عندهم حس بالحياة، يسلموا السلطة تنديرها ونخلص هالبلد برغم مبيضاته. هيدي السلطة بصلاحياتها الاستثنائية بتدير الوضع المالي، بتدير العلاقات الخارجية، وترسي انه التمثيل السياسي بهذا البلد مش تمثيل اطعام طوائف او فقراء منوزع لهم كريتين مثل ما قرروا ب100 مليون دولار داين زياده من البنك الدولي وبنحط لهم فيش تنشتري لهم فقرهم وولائهم وزمامهم. هيدي الدولة المدنية، لأنه نحن عشنا الحرب قبل كل دول المنطقة. عشنا زعم الحرب لما بيجوا بيتصالحوا على جثة المجتمع وبيدعوا الأعمار. هيدا اللي عم نشوفه اليوم بسوريا وبالعراق شفناه من 30 سنة. تعلمنا ذاكرتنا ما فيها تكون بس المآسي اللي عشناها، هالتضحيات كلها بالحرب، هالتضحيات بالمقاومة بالاحتلال الإسرائيلي، هالتضحيات بالاغتيالات وبالزعرانات. هيدي كل التضحيات
إلى ثمنها للبنان ولكل المنطقة يلي محكومة بعنصريات واعتبارات مزعومة بشرعيات دينية. هيدي المنطقة وبداية من لبنان بحاجة لدولة مدنية عادلة قادرة تستمد شرعيتها من وظيفتها. واشتوا وخلونا نكمل بروية، بمعرفة، بجرأة، وبحرية قرار. لا لا خلص ليش نطول كثير هون؟ طيب يلا 10 دقائق ولازم اوكي. بيمشي ليش ما بيمشي؟ بيمشي بالإرادة هون يا خي. السفارات بتتعامل مع الأمر الواقع. فينا ننسق اذا بنبقى كل عمرنا هيك ما رح نعمل شيء. بدنا قياده يا خي عم نبنيها سوا يا جماعة. شو عم نعمل؟ اسرع وقت، شو عم نعمل؟ اسرع وقت. حكى برياض الصلاة. يا خي ما بدنا نعمل مشكل. ننزع هالجلسة يا حبيبي. ما لازم. في مسؤولية. بلشت لكم والله السياسة مسؤولية مش افتعال مشكل. مش هيك. هودي الزعماء صاروا زعماء بافتعال مشاكل. نحن مش مثلهم. بس بدنا نحط خطوات هلا يعني الكل يكون واضح. اسقاط هذه السلطة الفاشلة. صحيح بس خطوات يعني الخطوه وخطوه اللي بعدها بدنا مجلس ثوري يبلش يشتغل واضح. يحط لجنه. هيدي اللجنه وحياتك عم نشتغل عليها ليل ومساء. والله نهار وليل. والله العظيم. والله العظيم. الناس تقدر تعمل بس شغله بحق لنا نطالب بالانتخابات الجايه تكون بلا البند. يا خي الانتخابات تقيمها سلطة قائمة مش السلطة هاي. انتوا بتقبلوا نعمل انتخابات؟ عشان هيك بدنا السلطه الانتقاليه هي بتعمل انتخابات مش هودي. كشعار بنقول بدنا انتخابات. اذا عم بتطالبوا عم تعطيهم. اسمعني اذا عم بتطالبوا عم تعطيهم شرعية بيقولوا لك ايه وتعال يا حبيبي. والله العظيم بدنا نشيلهم. يروحوا خلاص كتر خيرهم بكفي. نحن بدنا نشيلهم. نحن بننظم حالنا 100% بكفي. يلا اول عمرك خلي لنا اياه. الله يعطيكم خلوا اولادنا بهيدا البلد 100% كلها صايبتنا كلنا هاي. يا خي اتفاق الطايف طبخه امريكانيه سعوديه سوريه. شو هو اتفاق الطايف يا خي؟ انجيل ولا قرآن. نحن الشعب بنعدل دستور. بفيد الشعب بنعمله. بتطير كل شيء بتبني شرعيه يا خي. اول مره بيصير اللي عم بتشوفوا انشاب مسار بتاريخه لهالبلد عم بتشوفوا اليوم. لانه عم نشتغل كثير مرتبطين يلا بمعهد معلش. هلا ولازم طيب شباب يلا خلونا على تواصل. دخيلكم ما نروح هالفرصه.